هذا المكان نخليه على الصفحة، وأنت شو محضر للأخوة المشاهدين؟ خالي، مع احترامي إلى كل أخوة الشعراء، صغيرهم على راسي، يعني قصيدة وجدانية تتكلم عن امرأة يعني أنا بحد ذاتي ما قدرت أوصف مدى حنيتها وحبها لهذا الوطن. الله. وأني ابنها. الله، يعني والدتك. والدتي. الله يعطيها طولة العمر والصحة والعافية. قصيدة كتبت بدون صور شعرية، قصيدة كتبت من واقع. نعم. بهاي القصيدة راح تمر عليك أحداث هي عن أرض الواقع. الله. مرت بأمي ومرت بينا احنا كعائلة خلال هاي ال6 سنين واللي قبلها، يعني قصة واقعية. طيب. القصيدة إهداء إلى كل الأمهات. الله. وأخص بالذكر والدتي الغالية، إهداء إلى من ثكلت بأبنائها. الله. وثكلت بأبنائها أحلام المحتلين. تشرغد البي ليلة لفيت العتاد، تشرغد البي ليلة لفيت العتاد، وما الفعل ضميت بي ذيك الصور من نجونا وفتشوا ورادوا وظناك الفجر بليل المضر تال الهمر، والهلا بيوم الاجا بصدر الرصاص، وطقت الهلهولة من جاك الخبر، والدعاء اللي صعد رج السماء بليلة الحطة وعلى فاد الحجر. هذا كله وخايف اكتب لك كلامه، وزاني بيك احتارت وفكر انسطر. امي يلبيك احتفت كل الحروف، وحارن بيا صيغه يملن الشطر. امي يا حال استقر يمها الزمان، تعلم دروسه واخذ منها العبر. امي يا طيره هجرت نخل الجنوب، وظل حنين البيها ينشد للمجر. اي نعم شيعية، بس وقت الصلاة تلف ايديها بلاوعي وتحضن عمر. اي نعم شيعية، بس وقت الصلاة تلف ايديها بلاوعي وتحضن عمر. امي ام خذ ذاك الشجاع الما يهاب، البانة ترسومه على طيات القمر. امي ما دقت ابد باب الفضول، من الكرامة اللي عندها تحسدها البشر. والنعم. وكانت توصينا بايام الحصار نسد خشمنا بشفنا لا نشتم زفر. وكانت توصينا بايام الحصار نسد خشمنا بشفنا لا نشتم زفر. وام رغم البيها من هم وعذاب تهل بالضيف اللي يجيب خير والله وثلاثين. نعم. وشر. كفو. امي من تلولي تتلاقى الفصول، وتختل احلام الشتاء في الشجر. وامي ما ضمتنا مو مثل النساء، امي ما ضمتنا مو مثل النساء. امي عجبها تزف بينا زمر، علمتنا بلا وجل نلقى الغزاة، وعلمتنا العيب من ننطي الظهر. نعم. علمتنا نشد عقلنا على المساق، ونشطب من الذاكرة حروف المفر. الله الله. علمتنا نشد عقلنا على المساق، ونشطب من الذاكرة حروف المفر. الله. واذكر امي سوت بتشييع اخوي. الله يرحمه. الدنيا تبكي وتجرع المر بأمر، هي قعدت تلعب بشعرها تبيد، وبيد تمسح وجنة المسها الضمر، لأن أخويا مرتب وخافت عليه شلون يمشي لزفته متربن شعر. هاي أمي، وهذا طبع الماجدات، المن رحمهن جابن سيوف الظفر. ربي يحفظ كل أصيلات العراق، ويحفظ أمه لا يمر بيها الكدر. آمين يا رب العالمين، إن شاء الله يا رب، إن شاء الله. والنعم منها.